Rentrer du côté des missions françaises, les Marocains, enfin l'école marocaine en vacances. En tout cas, on vous souhaite de très très belles vacances et une très belle rentrée. Merci de votre fidélité chaque matin entre 6h et 12h30. Tout ce qu'il faut savoir, ou tout ce que vous devez savoir pour la journée, c'est ici que ça se passe. Et le lundi, qui dit lundi, dit le docteur Chahbi. C'est parti, docteur, ça va? Ça va très bien. Il y a les patients marocains. Alhamdulillah. Ça va, ça se passe bien? Alhamdulillah. C'est à la base? Ça va. C'est vrai que tous les lundis, on te reçoit depuis un petit peu plus de 4 mois que tu officies ici à Chahda FM. Adchi, est-ce que il y a des retours, enfin pas des retours en termes de personnes qui viennent à la clinique, mais est-ce qu'il y a des gens qui te parlent en même temps que tu les opères ou en même temps que tu les consultes? Est-ce qu'il y a des gens qui te parlent de l'émission? Oui, c'est vrai, il y a même des anciens patients que j'avais perdu de vue et qui m'ont écouté la radio. Pas perdu de vue. Que j'ai perdu de vue. Voilà. Et donc, qui reviennent effectivement parce qu'ils écoutent la radio. Et tout à fait. Mais bon, l'objectif en fait, c'est de sensibiliser les gens, c'est qu'ils passent voir leur médecin pour la prévention surtout. Et ça, c'est très important. C'est vrai que cette partie de la médecine, la prévention, est-ce qu'elle est plus utile pour les yeux en particulier, docteur? Parce que c'est vrai que dire à un médecin, bon, j'ai rien du tout, mais je viens quand même voir, il y a des médecins qui peuvent dire, ils viennent chez service fait l'institut ou la fait سبيطار. Est-ce que ça c'est quelque chose de concevable؟ لا نتكلموا على الوقايه، لان الوقايه هي ان الوقايه بالنسبه لجميع المسائل هي في الصحه، فهي مهمه. ما عمر الطبيب غادي يقول ليه راه جيتي على والو، لان بالعكس كنتمناو ان الناس يجيو ما عندهم والو، وعلى الاقل ندير لهم واحد العامل تحسيسي. وهذا الدور هو هذا اللي كنقوموا به الان في القناه شهدا اف ام، هو ان كنحسوا الناس بالمشاكل اللي هي قبل ما تبان. ومن جملتها كيجيو عندنا الناس اللي كيقول لك انا ما كنتش كنتصحاب بان راه الطونسيون ما عندهاش اعراض، ما كنتش كنتصحاب بان راه السكر، حتى يقول لي حتى ينقص لي الشوف عاد نمشي عند الطبيب ديال العينين. لان كاين واحد العدد، هذه ماشي الا في طب العيون، في جميع الاختصاصات. فمن الضروري لان كنعرفوا تقريبا كل سن عنده واحد العدد ديال الامراض اللي هي كتكون واحد النسبه مرتفعه فيها. ولهذا من الاحسن ان الانسان الوقايه خير من العلاج. ولهذا في هذا البرنامج معك نور الدين كنا تكلمنا عده مرات ان مع الدخول المدرسي لازم نديو الاطفال يعملوا واحد الفحص، او مثلا الناس اللي عندهم السكري سنويا خصهم يفحصوا ولو ما تكونش عندهم اعراض، ما كيخلوش حتى تنقص له في القوه البصريه عاد يمشي يدير يعني فحص. وكاين الناس اللي هما ما كيعرفوش بان عندهم هناك امراض، لان ملي كتكون الاسره الناس كيديروا في الاسره نظارات او كيكون عندهم واحد العامل تحسيسي ديال طبيب العيون، فراه كيمشيو مباشره. ولكن ملي كتكون واحد الاسره ما عارفين حتى شي حاجه، فمن الانسان من 40 سنه من الضروري انه يعمل فحص سنوي، وهذه مساله اساسيه. À partir de 40 ans, prévention oblige à aller voir son ophtalmo. Alors les analyses c'est quoi? Avec toi, j'ai quelques termes comme ça qui me viennent en vrac, fond de l'œil, tension, enfin tout ça. فعلا اولا على حسب، لان الاول مساله كنبداو بالسؤال، يعني كنسولوا هل هناك امراض، يعني الانسان واش عنده امراض اخرى، مرض قلب، مرض الضغط يعني ليبرتونسيون ارتيريال، امراض مثلا اللي هي امراض باطنيه بحال مرض بيسات اللي هي البهجت اللي هي كثيره في المغرب، اللي هي كتعطي واحد الالتهابات في العين وفي الالتهابات يعني في الشرايين والاوعيه. سي مالادي تري فريكونت في لو باسان ميديتيرانيان. دونك كاين عدد واحد الاسئله اللي كنسالوها، واش عندكم الناس اللي هما عندهم بعض الامراض مثلا في الاسره، لان كاين الناس اللي كيتزوجوا من الاسره، من العائله، اللي كنسميوه حنا بوتليس يا لا ريتينيت بيغمونتير. المغاربه كيسموها بوتليس، هما الناس كيكون كيشوف في الصغر ديالو، ولكن ما حدو كيكبر هو كيولي ما كيقدش يشوف في الليل. هادشي سي دو جوستومون ان مارياج كروسانغان. اكزاكتومون. اذا كاين واحد العدد ديال الاسئله كتخلينا ان كنمشيو لواحد الاتجاه ديال واحد المرض باش ما نطلبوش بزاف ديال الفحوصات او يعني بوكو د راديو
ديالو كنمشيو متجهين لواحد النقطه معينه بسؤال او سؤالين ممكن نعرفوا. الانسان اللي كيقول لك مثلا عندي السكري اكثر من 5 سنوات وما عمره عمل فحوصات ديال العين، راه كنمشيو ابعد من الفحص اللي كنعملوا يعني ديال القوه البصريه ديال ضغط العين اللي كنعملوه جميع الناس، وكنقلبوا الشبكيه. كاين عده مرات كنسالوا الناس واش عمرك درتي تصور ديال الشبكيه لونجيوغرافي، يعني كيديروا لك واحد البره في العرق باش يشوفوا هذوك العروق واش خدامين مزيان، واش كينديو، واش كاين شي مشاكل قبل ما توقع يعني نقصان النظر. لان ملي كيولي نقصان ديال النظر راه كنوصلوا لواحد المرحله اخرى. وهنا كنجبد السؤال اللي كنت يعني المثال اللي كنعطي دائما، كنقول النساء ملي كتكوني كطيبي واش كتمشي كتقلبي هذيك الطنجره مره ولا كتخلي حتى كتشمي ريحه الحرق؟ ومن هنا المريض كيفهم بانه فعلا ان راه الجسم ديالو لازم خصو يعمل فحوصات. Nous, en tout cas moi, j'ai jamais vu d'ophtalmo. Peut-être que c'est une erreur. J'ai quand même plus de 40 ans. Et le mouchkil, c'est ça, c'est que est-ce que le fait de s'inquiéter, c'est bien ou le wahid tant que ça va, il peut continuer ou aller maintenant aller voir un ophtalmo. اولا بالنسبه لنا مثلا غادي يجي واحد الانسان مثلا كيقول لك كنخاف انا غيقول لي فيا الطونسيون، انا كنخاف يقول لي. ولكن اما احسن الا كانت فيك الطونسيون راها فيك، يعني ماشي لحقاش عرفتيها او ما عرفتيهاش راه غادي يغير شي حاجه من المسار ديال المرض ديالك. ولكن اللي غيغير من المسار ديال المرض ديالك هو ربما انك الى ما عرفتيش بان عندك الضغط في العين، يعني الطونسيون في العين، وبقيتي حتى نقص لك الشوف، راه ملي غتمشي عند الطبيب ما ينفعك حتى شي حاجه. ولكن الا مشيتي الا مشيتي عند الطبيب وقال لك راه عندك الضغط وانت ما عندك حتى شي حاجه كتحس بها، كتاخذ مثلا قطره في اليوم وكتحفظك من العمى الى الابد. يعني هذه مساله اساسيه، يعني الوقايه ماشي كنخلعوا الناس، ولكن على الاقل انك يعرف الانسان شنو عنده وكياخذ احتياطات باش ما يوصلش. وهذه المساله كنشوفها خصوصا عند الناس اللي هما عندهم السكري. الناس اللي عندهم السكري كيقول لك اسيدي ما فيها ما نمشي عند الطبيب غادي يجبد لي على المشاكل وغادي نولي في اللازير ونولي في كذا، وشحال من واحد عماه اللازير وشحال من واحد، وهذه كلها مسائل مغلوطه جدا. علاش؟ لان عندي ناس اللي هما اكثر من 15 سنه انا كنتابعهم وعندهم السكري وجاو عندنا في البدايه وعندهم امراض، يعني ان السكر قاص لهم الشبكه وكوينه لهم الشبكه ومازال كيشوفوا 10/10. علاش؟ لماذا؟ لانهم فهموا المرض ديالهم، شدوه في الوقت، ولو انهم جاو شويه متاخرين قدينا يعني نحبسوا المرض، وقدينا انهم هذه اكثر من 15 سنه والعين غاديه سليمه وكيشوف قوه بصريه جيده. الناس كيقول لك راه ملي دار فلان لازير ولا ملي دار الانسولين تبلوكا له الكلاوي، ولا ملي دار اللازير ما بقاش كيشوف. راه ماشي اللازير اللي كيعمي، راه المرض السكري اللي كيعمي، لان المرض السكري الغير المتزن على المدى البعيد هو اللي خطير جدا. L'ennemi juré de la vue, c'est le sucre. Et la tension. Et la tension. Donc ces deux ennemis sont peut-être comme ça en vous. C'est des tueurs. Le diabète. العدو الصامت c'est l'ennemi silencieux, c'est l'ennemi sournois. الناس ما كيحسوش. وهادشي سي سامبل، واحد يجي عندك اون كونسلتاسيون عاديه، غادي تشوف العين واش فيها لا طونسيون، غادي تصيفطوا لشي لابوراتوار باش qu'il fasse une prise de sang. هذيك لا بريز دو سون غادي تعرف واش il a du diabète ou pas, et voilà, tranquille après. على كل حال كنحسسوا باش يمشي عند الطبيب، لان ما عندناش هذيك الثقافه ديال ان نمشيو يكون عندنا الطبيب في الاسره، لو ميدسان فامي، كنرسلوا عند طبيب عام مثلا باش يقول لك انا ما كضرني حتى حاجه علاش. وكيقول لك عاوتاني كيعطيك مثال كيقول لك فلان كان صحيح ما عنده حتى حاجه تمرض حتى طاح. ولكن هذا السيد اللي تمرض حتى طاح راه الجسم ديالو راه تحمل عده سنوات لانه ما عملش هذه المسائل اللي خصها تعمل. ان الانسان من 40 سنه يمشي عند طبيب عام باش يعمل له واحد العدد الفحوصات، يشوف واش عنده السكري، واش عنده الملحه في يعني مرض الكلي اللي هي كنسميوها احنا الملحه سيليوري، اللي هي ربما ان الانسان يتفادى عده مضاعفات اللي هي هذه المضاعفات قد تكون خطيره جدا. اذا ملي كنكون واحد التنسيق، يعني الدور ديالنا احنا ملي كتكون يعني الاستشاره عند طبيب العيون راه كنحاولوا ان كنوعيو المواطن
انه راه لازم خصو يعمل شي فحوصات، ماشي غير هي العين. العين كنقولوا الحمد لله هي العين سليمه وما كاين حتى شي مشكل، او ربما عندك مثلا لو جلوكوم يعني لا طونسيون، راه خصك تاخذ هذا القطار وخصك تبقى دير واحد المتابعه سنويه، يعني مره في السنه، ماشي شي حاجه كثيره بالنسبه للانسان انه لا جا متاخر وفقد البصر. Mais j'étais, ça fait un peu plus de 4 mois, j'étais maintenant où tu officies tous les lundis. Il y a des questions comme ça qui nous reviennent. Il y a une fois, de toute façon dans 20 minutes, on va ouvrir le standard باش الناس يعاودوا لنا ويعاودوا لنا القصه ديالهم مع عينيهم، المشكل ديالهم pour leur vue. هادشي كاين حاجه اللي qui me paraît toujours assez surprenante, c'est que الواحد تيجي تيعيط وتيقول لك دكتور انا مشيت عند الفارماسيان وعطاني هاد التقطيره وما صحتش. واش un pharmacien, c'est pas pour minimiser le rôle du pharmacien, est-ce que le pharmacien hada, s'il est dans son rôle de fournir une goutte, alors que enfin une goutte, des gouttes, parce que Geltilina, quelque chose que je savais pas, et c'est bien parce que ici on apprend beaucoup de choses avec toi docteur. Hadchi Gelti, il y a des gouttes à base de cortisone et qui sont très très dangereuses pour la vue si elles ne sont pas prescrites pour une raison particulière. اولا خصنا نعرفوا بان ما هو دور الصيدلي عنده واحد الدور مهم جدا، مهم لانه هذا الكلام اللي كنقول في هذا المنبر هذا ربما هو اللي خصو يقوله، يعني انا ما يمكنش نعطي واحد الوصفه من هنا من شدا اف ام غنقول لواحد الانسان انت خذ التقطيره الفلانيه ولا خذ هذا الدواء الفلاني وانا ما عاملش له فحوصات، ولو ان انا طبيب ديال العيون. عفوا. اذا بالنسبه لهذه المساله هذه، ان هذا الصيدلي الدور ديالو الاساسي هو انه يفكر بان عين مثلا شنو هما الاعراض اللي غتقد تعطينا هذه العين. العين ممكن انها تكون كتحمر كتدمع، يعني الاعراض ديالها محدوده، او نقص له الشوف، ولكن ما يعني الاسباب غتكون كثيره، يعني قد يكون سبب بسيط قد يكون سبب خطير. وهنا كاين عده حالات اللي كيقول لي هذا عا سواح كونجونكتيفيت. السواح يعني لا كونجونكتيفيت سي الي فيرال، لكن هذاك السبب ديال السواح هو فيروس. راه عندي ناس اللي كنتابعهم 3 سنوات وما حليناش المشكل. باش تحيد هذاك الفيروس؟ ماشي كتحيد لو فيروس، لان لو فيروس كيكون في الجسم، ملي كيكون في لي غونغليون كيكون في الجسم، كل ما المناعه ديال الجسم نقصات كل ما هذاك الفيروس كيخرج، يعني الانسان كيفيق من الناس كيخرج وكيتغلب على الميكانيزمات اللي كاين في الجسم اللي كتدافع باش تخليه وتكون غالبه عليه. كيغلب عليهم في الوقت اللي كيكون الجسم يعني المناعه ديالو نزلات. اذا هذا الفيروس ملي كيخلي لنا اثار مثلا في القرنيه، كيخلي لنا واحد الاثار، هذوك الاثار بحال نقاط فوق ان باربريز. الباربريز ديال الطوموبيل كيكونوا فيه نقاط، ملي كتضرب فيه الشمس كيشتت لك الضوء ما كتبقاش تشوف مزيان. اذا هذاك المشكل كيبقى لمده طويله جدا. لماذا؟ لان ما بديناش واحد العدد ديال الادويه في الوقت المناسب. ومن هنا وما غاديش نعمم بان جميع الصيادله عندهم فكره ان راه لا كان فيروس ما كنعطيوش لا كورتيزون. هما ما عندهمش الحق يعطيو لا كورتيزون، يكون فيروس ولا ما يكونش فيروس. 0530 من الصيادله ان كان من الامكان انه في المؤتمر ديالهم يكون واحد الموضوع اللي هو او واحد يعني حوار يكون مع عدد الاطباء باش 21h sur Hit Radio. الصيادله ماشي كلهم كيعملوا هذه المساله، ولكن نحسوهم بان راه ملي كتكون واحد الوصفه وكتبان له بان فيها تناقضات. لان انا شخصيا جاو عندي مرضى كيقول لك انا قلتي لي عندي فيروس وعطيتيني لا كورتيزون. انا كطبيب ديال العيون وفحصت العين وعرفت القرنيه في اي درجه هي وفي اي مستوى هي، ملي كنكتب في هذيك الوصفه فيها الاسم ديالي، فيها التوقيع ديالي، فيها المسؤوليه ديالي شخصيا، راه الصيدلي ما عندوش الحق يقول له لا راه عطاك الكورتيزون وانت عندك فيروس وما يمكنش يعطيك واجي سير عند طبيب واحد اخر. وكان بعدين داخلين في Son libre. Un exemple. فكاين الوقفه كيكون رقم الهاتف، كيهز الهاتف شوف له واش هذا خطا ولا ماشي خطا. ماشي كنتكلم مع المريض اولا ما كيبقاش عارف بانه كيفقد الثقه في هذاك الطبيب، وثانيا ملي كيمشي كيغير كيوقع له مضاعفات
ما كيتاخر وكنوليو كنداويو في واحد المساله اللي ممكن كنا نداويوها مبكرا. نقطه اخرى هو ان العين اللي كتكون فيها احمرار تقد تكون هاد السواح اللي هي فيها هذا المشكل، وكتقد تكون مثلا الانسان كان غادي ودخلت له واحد الجسم خارجي انكور اترونجي كيتخشى تحت من الجفن ما كيبانش، وكيبقى كل ما الجفن هبط كل ما كيكررت هذيك القرنيه كتبقى تحمر العين، كيحس بان عنده شي حاجه في العين وكتبقى تدمع له، كيعطيه لا كورتيزون كيحفر له العين كيولي تعفن تقرح وبقد تمشي العين ديالو. اذا راه من الخطوره ان نعطيو واحد القطره، لان على كل حال من غنعمل انا هذه الوصفه وملي غادي يمشي عند هذا الصيدلي وغيقول له سير عند طبيب العينين راه غادي يرجع عنده باش غادي يقول له غيشري من عنده هذوك القطار وربما غادي يمشي في المسار الصحيح. ولهذا فالمسؤوليه هي مسؤوليه ديالنا جميعا، ولهذا فالشهاده اف ام كتقوم معنا بهذا الدور اللي هو دور تحسيسي، لان كيسمعونا اطباء كيسمعونا صيادله، وكاين واحد العدد الكبير ديال الصيادله اللي هما يعني كنحييهم عده مرات، كيهز الهاتف وكيكلمني وكيقول لي واش نعطي هذا الدواء، واش هذا الدواء يعني متطابق مع هذا. ولكن مع الاسف كيجيو عندنا عده مرضى وجايب معاه لا كورتيزون اللي هي خطيره جدا. وهذا اليوم السبت شفت واحد شابه اللي هذه تقريبا اكثر من سنتين وهي كتعمل لا كورتيزون في عينها، طلعت لها لا طونسيون، العصب البصري تهلك. يعني كاين واحد ابخي بريسكريبسيون ميديكال ولا جوست سي جوست ما قالت؟ الوغ لو بروبليم لو قالت لي، لان لازم كنضبط المسائل، هو انها خداتها غتجي مثلا عندي انا نعطيها مثلا الكورتيزون لمده اسبوع، كتقول لك وقت ما كتحرقني عيني كنمشي عند الصيدلي كيقول لي خذها ما كاين مشكل، وكتبقى كان ديجا هذه مولفه بها. ملي كتقول له علاش خديتي هذه يقول لك راه عطاها لي الطبيب، كنقول له عطاها لك الطبيب واحد المده معينه لواحد الاسباب معينه، لا نفس الاعراض عيني حمارت وعاود هذا، وملي كنديرها كتبيض العين وما كاين حتى مشكل، وكتولي مساله ديال لا كورتيكو ديبوندونس، يعني كتولي العين كتولي مولفه هذوك القطار الا ما كانوش ما يمكنش كنوليو داخل الكارو كنولي يعني العين كتعود كميه مثل كورتيزون محتاجه لهذاك الادويه، وكتولي وقت ما كتحبسها كتحمر العين، كتولي مسائل كتقدر جلاله، ولكن الجلاله كنعرفوها الحل ديالها بسيط جدا. ولكن المشكل هو ان لو ولا ضغط في العين وهذاك الضغط لا يبقى واحد المده طويله جدا واضطرينا على العصب البصري كتولي مشاكل خطيره اللي ما كنقدوش نحلوا المشكل ديالها. لو فيرديكت مع هذيك البنيه كيسكو تو فيه؟ طلبت لها فحوصات نشوفوا فين واصل الاثار ديال هذاك الشيء، لان مازال ما كملناش يعني بالنسبه للفحوصات. نتمنوا على ربي ان ما تكونش العصب البصري ديالها. صدق العين تقدر تكون شي حاجه بسيطه شي حاجه صغيره وحنا تنكبروها بالدواء اللي تنديروا ليه، الوغ كو هذاك الدواء واخا اون لامبرسيون تنديروا الخير تنمرضوا في هذيك العين. كاين عده مسائل منها مثلا عاوتاني المساله ديال العدسات اللينه، كيمشيو يعملوا عدسات ملونه او يعملوا عدسات ولو ان عند الطبيب كتمشي كيقول لها ديري هذه العدسات بدون توبوغرافيه القرنيه، كيبداو ياخذوهم. هذه تقريبا 10 ايام جات عندي طفله شابه صغيره عندها 22 سنه كتستعمل عدسات، تقرحات العين ولينا سادين لها عينيها بجوج، ولا تعفن عندها عين مأثره اكثر من عين، كنوليو في مسائل خطيره. يعني كاين عده مسائل ممكن نتفاداوها لان الحياة فيها عدة آفات، ولكن من الأحسن أن إلى الإنسان حاول يتفادى واحد العدد ديال المشاكل من الأحسن يتفاداها. On reviendra sur pas mal de sujets. Hein. De toute façon, nos amis auditeurs savent très bien qu'ils peuvent appeler à tout moment dans une dizaine de minutes au 05 22 36 10 36. على بغيتو تسولوا الدكتور شابي معنا كل الاثنين الصباح 05 22 36 10 36 الا كان عندكم شي مشكل ولا شي سؤال على عينكم مرحبا au 05 22 36 10 36. On va juste faire une pause musicale et on va revenir sur un sujet qui intéresse beaucoup d'auditeurs, et c'est vrai que les lundis comme c'est une foire aux questions, vous rentrez souvent avec cette question particulière, c'est est-ce que docteur le laser me fera du bien؟ واش الواحد بدا يفتح في لو لازر واش غادي نحيد نضاضر ونعود نشوف احسن من كنت نشوف؟ واش مخصوص باللازر راح الشوف ديالي ناقص بزاف؟ بريف واش اللازر غادي
Ghadi Yamini, bref, toutes les questions qu'on pourra se poser, c'est le docteur Chahabi qui va y répondre dans quelques instants. On revient après. C'est vrai qu'on parle souvent de larmes de crocodile, j'ai jamais compris cette expression. Des larmes de crocodile, pas la peine d'en faire, hein, puisque notre ami Elton John nous chante le Crocodile Rock, c'est le rock du crocodile, et nous on revient juste après. On est ensemble jusqu'à 10h avec le docteur Chahabi et jusqu'à 12h30 pour votre Good Morning spécial occidental préféré de notre ami docteur Chahabi, hein. C'est pour ça qu'on vous passe du Elton John le lundi en particulier. Merci de votre fidélité chaque matin entre 6h et 10h. Et ben on reçoit le docteur. Docteur, ça va, docteur? Ça Très va? bien, merci. C'est bien de dire ça va, docteur, parce que le docteur il dit et toi ça va? Ouais, c'est d'habitude c'est toi qui poses les questions. Aujourd'hui c'est toi qui es mon patient. Docteur, غادي نهضروا على هذيك un petit fait divers, enfin un fait divers, je sais pas si c'est dramatico comique de l'histoire ديال هذاك الراجل اللي في مراكش sur YouTube. En plus il a fait le buzz, hein, sur son truc. شفت هذا الراجل هذا اللي فعلا شفت هذا المنظر، لان ملي في السبيطار شفته في اليوتيوب، يعني انسان خارج عريان عنده واحد الحقن وكيبكي كيقول لك بان دخل عند الطبيب وقال له الطبيب في السبيطار ديال مراكش بن طفيل، وقال له الطبيب انت موسخ، هبط لقاعات الموسخين. يعني ملي كنسمعوا هذا الكلام كنقولوا هذا الطبيب هذا ماشي في مستوى ديال الاطباء، ولكن مع الاسف ملي كنقراو يعني الكلام اللي كيقول هذا المريض، لانه ملي كنتكلموا حنا كاطباء، هذا السيد عنده السكري وعنده تعفن في الصبع ديالو، ستين غونغرين. دخل لقاعات العمليات اللي هي نقيه، يعني قاعات العمليات كنسميوها اسيبتيك، يعني هذه القاعات العمليات اللي كنعملوا فيها العمليات اللي ما فيهاش تعفنات، يعني ما فيهاش الميكروب. الانسان غادي يجي مثلا، اي مريض غادي يعمل عمليه مثلا على الكلي او عمليه على العين او عمليه على العظام، غتوقع له تعفنات جراء هذه المساله هذه. مثلا بحال هذا المريض اذا دخل غادي يدخل هذا الميكروب غادي يعفن الناس اللي هما جاوا على مساله بسيطه، وربما توقع لهم مضاعفات. ولهذا تجرى واخا هذا ما دخلش، مي تجرى في السبيطارات. اون بارل دو مالادي لوزوكوميال، كتوقع ولو اننا كنعملوا هذه الاحتياطات. ولهذا فلازم نعملوا هذه الاحتياطات. وشكون هو المسؤول الاول؟ هو الطبيب. اذا الطبيب فهو لازم غادي يقول هذا المريض ما خصوش يدخل هذه القاعه، وقال له انت خصك تمشي للقاعه اللي كنسميوها حنا سيبتيك، يعني قاعه العمليات اللي فيها المسائل المعفنه، وما كنعملوش فيها العمليات، كنعملوا فيها الا العمليات النظيفه. هو يعني حولها انه راه قال له انت موسخ وسير لبلاصه الموسخين وعطى كلام يعني. ونقطه اخرى هو انه الطبيب قام عاوتاني بالدور ديالو كمسؤول اول، طلب منه انه يوقع واحد الورقه باش يمكن له يبتر له الرجل ديالو. قال له لا سيدي ما تبترش لي الرجل ديالي، انا اصبعي هو اللي مريض، لاش غتحيد ليا؟ اذا لم تكن هناك ثقه بين المريض والطبيب فلماذا الحوار؟ ما كاينش لاش يبقى يتكلم مع الطبيب، يلبس الحوايج ديالو ويمشي. يعني ما عندكش ثقه في هذا الطبيب، ما تخليش يعمل لك العمليه. هذا ماشي مفروض عليك انه يقوم بالسب والشتم وكيخرج للشارع وهو عريان. يعني هذه مساله، يعني حتى بالنسبه للطريقه ديال التعامل مع هذه المساله هذه راها مساله غير لائقه. يعني هذا الطبيب هذا ما عندكش ثقه فيه، خرج واختار لك طبيب اخر. اما الطبيب فهو يقوم بدوره بالمحافظه على قاعات العمليات النظيفه، بالمحافظه على ان المريض خصو يمشي لهذه القاعات العمليات اللي هي فيها التعفنات، ولازم يوقع له باش يعرف بان هاد العمليه غنعمل له راها ماشي لان المرض عنده، ماشي هو كيبان له المرض الا في الصبع ديالو، ولكن هو المرض راه عنده في الجسم ككل. وهذا هو المشكل ديال مرض السكري اللي كنتكلموا عليه. وربما الناس كيعطيو تاويلات. هذا المرض مثلا الانسان كتعمل له لازر، هو راجع عندك متاخر، وملي كتعمل له لازر كيقول لك من نهار درت اللازر ما بقيتش كنشوف. هو راه نسى بانه هو سنوات. وهذاك وكنعطي المثال دائما كنقول لهم واش ملي كيجيو رجال المطافئ ولقاو العافيه شاعله وطفاو هذيك العافيه، كتقول له واش هذوك البيوت اللي تحرقوا علاش فاسقين؟ علاش هذيك المسائل اللي كانت محروقه علاش ما ولاتش عاديه؟ راه المساله ملي كنقوموا بواحد التدخل
فالتدخل على حسب الدرجه ديال الضرر. الا جيتي في واحد الدرجه اللي ان تحرق كل شيء راه ما عندنا ما غنعملوا. Quand c'est trop tard. Docteur, une petite page de pub puisqu'il est 9h pile et on va juste après pour le sujet qui va nous entraîner jusqu'à 10h et de toute façon on va ouvrir le standard en même temps au 05 22 36 10 36. Vous allez pouvoir poser vos questions au docteur Chaibi. C'est tout ce qui concerne l'ophtalmologie, tout ce qui vous concerne vous, amis auditeurs. Mais on va parler un petit peu de ces méthodes et de cette mode du laser pour mieux voir et enlever les lentilles et les lunettes. On revient juste après ça, vous ne bougez pas. Pour te lever du bon pied, plus besoin de chercher. Cette semaine jusqu'à 12h30 et jusqu'à 10h, c'est un plaisir qu'on reçoit avec en pleine dans les yeux avec le docteur Chaibi qui vient nous parler de notre regard, notre beau regard. Et c'est vrai que Hachi c'est devenu une mode, docteur Shahman Khatra Galtiha, et on le répète, c'est devenu une mode Hachi les fameuses lentilles de couleur. Ça rentre presque dans la tenue vestimentaire. Même au départ, la lentille, rappelons-le, c'était une lentille pour voir. Exactement. Cette lentille, vous le disiez à maintes reprises, avec toujours autant de force, il faut des lentilles rigides, c'est-à-dire c'est pas les lentilles de couleur, les tencheri ou même sur internet maintenant tu peux acheter un truc en 24 heures, on te fait des lentilles. Je pensais que les lentilles c'était quelque chose de médicalisé, de très surveillé, mais avec l'industrialisation الناس عادوا فين ما مشيتي دابا ميم ضرب عمر تقدر تصيب لي لونتي. ما عرفتش واش شفتي واحد البرنامج ديال 45 دقيقه درناه واحد شهرين او 3 شهور اللي تكلمنا، ويعني حتى البرنامج مشى ابعد من ذلك، انه تبع منين كيجيو هاد العدسات وشاف بان هذيك المسائل فيها مسائل غير قانونيه. كاين واحد العدد ديال العدسات اللي كيجيو عن طريق غير قانوني، يعني مشكل كبير جدا. اذا باش نتفاداو حنا هاد المسائل كلها هو ان الانسان يعرف بان القرنيه اللي كنحطوا عليها هاد العدسه فهو عضو نبيل جدا، وان ملي كنحطوا هاد العدسات ولو ان الناس اللي كيحطوها ما كيحسوش بالمشكل في هذاك الوقت، حنا ملي كيجيو عند الناس ملي كيبغيو يحيدوا النظارات مثلا كيكون مثلا عنده ناقص 3 او ناقص 4، عنده ميوبي او استيغماتيزم او هيبرمتروبي وما كيبغيش يعمل هذوك النظارات، كيعمل هذوك العدسات اللينه لسنوات عديده. ملي كنعملوا تصحيح النظر كنلقاو واحد الشعيرات اللي هما هذوك العروق اللي كيكونوا بين السواد والبياض اللي هما كيخلقوا واحد المشكل اللي باش الانسان اللي كيعمل العدسات كيجي كيقرر باش يعمل هذا التصحيح. علاش كيجي باش يقرر؟ كيقول لك ما بقيتش كنتحمل هذوك العدسات، ولاو عينيا كيحمروا، ولات عندي الحساسيه. هي راه ماشي حساسيه، هي راه مسائل عندها واحد العلاقه بهذوك الشعيرات اللي هما كيغذيو القرنيه، لان العضو الوحيد اللي ما فيهش الشرايين يعني اللي افاسكولير يا با دو فيسو، القرنيه كتغذى من الحدود بين السواد والبياض. هذوك العريقات هما اللي كيغذيو القرنيه وكيخليوها شفافه. هذوك العدسات ملي كنحطوها لواحد المده طويله جدا كيتغير الحجم ديالهم، كيوليو كبار، كيبدا الانسان كيحس بهم ملي كيرمش، كيحمروا له عينيه. اذا كيقول لك ولات حساسيه. ملي كنعملوا حنا التصحيح كيبانوا هذوك العروق وكيخلقوا لنا واحد الانزعاج اثناء التصحيح باللازير، لان كيبداو يدوزوا بالدم وما كيخليوناش نخدموا في ظروف جيده. ولهذا فكنحبذ العدسات الصلبه. اولا ماشي اي واحد غيبيع العدسات الصلبه، لانها كيخصها واحد القواعد معينه، انها خص تعمل واحد يعني فحص. هذا الفحص اللي كنسميوه لا توبوغرافي اللي هو آلة حاسوب اللي كتعطينا هذه القرنيه وتقوسها. Ça veut dire que docteur باش نفهموا الناس اللي تيقولوا هذا on comprend rien à ce qu'ils peuvent raconter على العدسات وهذاك الشيء، الواحد راه تيديروا هذاك العدسات باش يبدلوا اللون ديال العين، ماشي باش يشوفوا، ولو باش يشوفوا يعني، ولا باش يشوفوا مي على باز حتى باش يشوفوا على باز باش يشوفوا، من بعد ولات الملونين لا مود. ولكن على كل حال كلهم العدسات اللينه، اولا لينه لان الحجم ديالهم لور ديامتر تري غران، الحجم ديالهم كبير وكيفوتوا هذاك السواد كيمشيو للبياض، اذا كيخنقوا هذوك العروق اللي كيغذيو القرنيه، ومع المده
كيوقع هذا المشكل. هذه ابسط مساله. اما المشاكل الاخرى هي انه قد يوقع تعفن في القرنيه، يقدروا يجرحوا القرنيه لان ما تعملش هذيك يعني الفحص اللي باش نشوفوا واش هذيك العدسه غتلصق على القرنيه ملي كيكون ولا غادي تمشي معها مباشره، لان التقوس ديالها ماشي كلهم عندهم نفس التقوس. J'ai vu un jour une émission de télé واحد l'animateur كان لا لونتي ديالو مشات خرجت من بلاصتها وعرفتي وعينه مسكين تبقى تتقلب على العدسات بحال نتوما تدير مع النظاظر تطلع النظاظر بقى يقلب على هذيك لا لونتي. سيتي سبيكتاكولير سيتي au Maroc en plus. لان هذه مساله خطيره، ويعني كنتفاجئ انا ملي كنشوف السيدات او الناس اللي كيستعملوا هذه العدسه يقول لك انا مشيت عند الطبيب وما قال لي والو. مع الاسف في طب العيون ولات اختصاصات، والانسان ما يمكنش اي طبيب غادي قد يقول لك جميع المسائل في جميع الميادين، لان كاين عده مسائل انا ما كنعملها شخصيا. مسائل مثلا انفصال الشبكيه كنرسلهم عند الناس اللي هما متمكنين احسن مني في هذا الميدان هذا، ولكن كل واحد خصو يتكلم في الاطار ديالو ويعمل. لا بغيت نعطي واحد الماده لواحد المريض خصني نفسر له اشنا هما العواقب اشنا هما وياخذ هو القرار ديالو. ولكن العدسات اللينه انا شخصيا ما عمرني كنعطي شي مريض يعمل العدسات اللينه، وكنعملوا طوبوغرافيه وكنرسلوهم يعملوا فحوصات باش يشوفوا واش غيتحمل هذوك العدسات الصلبه، لان العدسات الصلبه عندهم دور اولا ما كيوصلوش لنا البلاصه ديال التغذيه ديال القرنيه، وثانيا اذا كان دخل اي جسم خارجي تحت منها ما كنتحملوهاش بسرعه وكتحيد العدسه. بغرار العدسات اللينه اذا دخل اي شيء تحت منهم فمع الاسف انها ما كيحش بها الانسان وكيبقى حتى كيتجرح القرنيه وكتعفن وكتولي مشاكل كبيره. Alors le problème de l'adasset, le problème de ces lentilles, ou le problème c'est d'enlever ces lunettes. Alors الناس عندهم النظاظر ما بقاوش قادرين بهم، ولا الناس تيقولوها بتتحيد النظاظر تتزيان وحسن بلا نظاظر ولا bref. هادشي كله ça a poussé la technologie, ça a poussé les médecins à réfléchir aussi هادشي ديال العين à travailler directement sur l'عين. Alors c'est vrai que là on a parlé des lentilles, on parle des lunettes, mais parlons un petit peu du laser, de la technique au laser. Docteur علاش جيتي تفهمنا de façon très schématisée هادشي. انا بغيت نشوف حسن، ما بقيتش قادر على النظاظر، العدسات عييت منهم، اش خاصني ندير باش ندير لو لازر، واش خاص يكون عندي باش ندير لو لازر؟ اولا حتى ما نطيحوش في واحد الخلط، لان الحمد لله المغرب دابا كاين 3 مراكز في المغرب اللي كيعملوا تصحيح النظر. هاد 3 مراكز اللي هما عندهم تجربه مختلفه من الناس اللي عندهم تجربه كبيره والناس اللي متوسطه والناس اللي هما يلاه بداو. كنطلب من الناس اللي بغاو يصحوا النظر ديالهم يمشيو لهاد المراكز ب3 باش يشوف فين غادي يشوف التجربه، لان المساله الخطيره هي ان عدم التجربه هي اللي كتخليك يكونوا مشاكل. اذا كانت هناك تجربه وكانت هناك مصداقيه في العمل، هو انه ملي غادي يجي واحد الانسان يقول لك انا بغيت نحيد النظاظر، راه ماشي كاع الناس ممكن نحيدوا لهم النظاظر، لان كنعملوا واحد العدد كبير ديال الفحوصات. وانا كنستغرب ان بعض المرضى كيجيو كيقول لك انا راه قال لي الطبيب في العياده ديالو بان راه ممكن نحيد النظاظر. كنقول له واش عمل لك هذه الفحوصات؟ كيقول لي لا ما عملش ليا. اذا كيف يمكن باش طبيب يعرف بان هذا الانسان راه ممكن يحيد النظاظر وهو ما عملش واحد العدد ديال الفحوصات اللي فيها 3 أو 4 ديال الفحوصات اللي هي ضروريه؟ قول لنا. لان اولا كنشوفوا هذه القوه البصريه. كاين الانسان اللي عنده مثلا ناقص 6 موان 6 في التصحيح، هذا ناقص 6 ممكن ان نصحح له، ويقد يجي عندي واحد عنده ناقص 2 يعني الشوف ديالو احسن من ناقص 6 وما يمكنش نصحح له. لماذا؟ لان خصني نشوف سمك القرنيه، نشوف ليونه القرنيه، نشوف تسطيح القرنيه. ملي كنعمل هذه الفحوصات عاد كنشوف المريض وكنقارن شحال عنده في القوه البصريه، وخص تكون استقراريه المقاسات، واش عنده طول النظر ليبيرميتروبي ولا عنده قصر النظر لاميوبي ولا عنده انكساريه النظر لاستيغماتيزم. ملي كنعمل هذه الفحوصات ككل وكنطابقها عاد يمكن لي نتكلم هل ممكن التصحيح او غير ممكن التصحيح. اشنا هو التصحيح؟ كاين عده طرق، يا اما التصحيح باللازر
يا اما تصحيح بالعدسات اللي تكلمنا عليها لي سي سي ال اللي كنجيبوهم من سويسرا. الوغ دوك العدسات تتخشاو لداخل داخل العين ماشي وما محطوطين كيبانوش ما كيبانوش مخشيت كنعملوهم ما كيبانوش داخل العين، وخصها حتى هي كنعملوا لها فحوصات باش نعرفوا هل هناك الحجم الكافي المكان باش يمكننا نحطوا هذه العدسه، وكتعطينا نتائج جيده ملي كنفوتوا ناقص 7 ناقص 8 حتى لناقص 20 ناقص 25 ممكن كنصحوا القوه البصريه. ملي كنكونوا من ناقص 1 لا ميوبي حتى ناقص 4 5 وعندنا سمك القرنيه جيد، فممكن نعملوا اي طريقه بغينا. L'épaisseur de la cornée, si elle est intéressante, on peut faire ce genre d'éléments. لماذا سمك القرنيه؟ لان التصحيح باللازر فهو كينقص، كنقوموا بنحت القرنيه اون امانسي لا كورني اون ابلاتيسون لا كورني، كنسطحوا القرنيه بهذا اللازر. وهذا اللازر فهو نفس الجهاز اللي كيصحح لنا القرنيه، ولكن كنشوفوا على حسب سمك القرنيه واش ضروري ان نعملوها داخل طبقات القرنيه، لان هذه القرنيه واخا كتبان لنا رقيقه فهي عده طبقات بحال ميلفوي، يا بليزيور ايتاج. اذا كانت القرنيه رقيقه ولكن ما رقيقاش بزاف باش تمنعنا باش نديروا اللازر، كتكون رقيقه ولكن كتكون درجات ديال نقصان النظر ناقص 1 حتى ناقص 3 أو 4. ممكن ان واخا تكون القرنيه ماشي سميكه بزاف كنعملوا التصحيح سطحي اللي كنسميوه لازر اكزيمير لا بي كي ار لا فوتوكيراتكتومي. هاد لا فوتوكيراتكتومي كنعملوها اللي هي هاد الجهاز كيحط اللازر فوق سطح القرنيه بدون تفكيك القرنيه سون سولفي لي كوش سوبرفيسيال. ملي كتكون سمك القرنيه كافي كنعملوا تفكيك للقرنيه، يعني كنهزوا واحد الطبقات السطحيه وكنعملوا تسطيح داخل القرنيه وكنعاودوا نردوه بحال ميلفوي، كنهزوا وكنحطوا. الا هزينا هاد الطبقات او فككنا القرنيه بطريقه ميكانيكيه دو فاسون ميكانيك افيك ان رابو افيك ان ميكرو كيراتوم بطريقه ميكانيكيه كنسميوها لو لازيك. الا فككناها باللازر كنسميوها لو فانتو لازيك، وهذا هو اللي كان السبب باش جينا اول مره لهذا البرنامج اللي تكلمنا بان دخلنا هذه التقنيه هذه اكثر من 4 سنوات في المغرب، وكنت اول من دخلها حتى لابو ظبي. اذا هذا التفكيك ملي كيكون عندنا الاختيار يعني كتبقى المساله اختيار ديال المريض، هل ممكن يعمل تفكيك ميكانيكي او تفكيك باللازر. ملي كيكون سمك القرنيه كافي فالنتائج كتكون بحال، الا ان الثمن ما كيكونش بحال، لان هذيك كتطلب جهازين ديال اللازر وهذيك كتطلب الا جهاز واحد ديال اللازر، ولكن النتائج اذا احترمنا المعايير والمقاسات الدوليه فالنتائج تكون جيدة. Mais tu es le premier, toi, docteur, puisque je le lis ici tout en parlant avec toi, tu es le premier, le docteur Chahabi est parmi les premiers docteurs à fournir un bel exemple des fidèles au serment d'Hippocrate. Bon, bref, c'était pas le truc, c'était. Mais par rapport à cette technologie marocaine, c'est quelque chose que tu as importé, toi, de l'extérieur. Le fentolasique, ma clinique a été la première à l'introduire au Maroc, et j'étais le premier à l'introduire à Abu Dhabi également. Donc l'expérience de la clinique est important parce que pourquoi ? Parce qu'on croit que c'est la machine qui traite. C'est pas la machine qui traite, c'est le choix des patients. C'est pour ça qu'on peut avoir des gens qui sont pas satisfaits parce qu'on n'a pas respecté les indications, parce qu'en apparence ça paraît parce que c'est la machine qui fait tout. En fait, c'est le choix, c'est l'indication qui fait qu'on a un bon résultat ou mauvais résultat. Et sur qui on l'adapte cette machine. Il faut choisir les bonnes indications. La machine, elle ne fait qu'exécuter ce qu'on lui demande d'exécuter. Et donc, la clinique aussi a participé à un travail international avec le professeur Colin à Bordeaux. Et on a fait une étude au niveau du Maghreb, Maroc, Algérie, Tunisie, en comparant avec les cas de Bordeaux. Et on a trouvé que les cornées marocaines sont beaucoup plus minces que les cornées en Europe. Et d'ailleurs, je l'ai constaté également au Proche-Orient. Ils ont des cornées qui sont beaucoup plus épaisses que les nôtres. Et donc, chez nous, le traitement
traitement est beaucoup plus difficile, c'est-à-dire il faut être beaucoup plus sélectif, et d'ailleurs on le constate au cours de nos consultations, c'est qu'on refuse beaucoup de patients pour le traitement par laser que l'on accepte, c'est-à-dire les gens sont motivés, ils viennent hyper motivés, mais on pose beaucoup plus d'implants, de lentilles et les ICL, c'est-à-dire des lentilles qui donnent d'excellents résultats. C'est vrai que c'est un acte chirurgical, on opère l'œil, on ouvre, on ça prend du temps, hein, parce que c'est vrai que donner son œil comme ça, c'est vrai qu'on le jette un petit peu, on se dit voilà. Il ne faut pas donner son œil facilement. Oui. C'est pour ça que je demande de vérifier au niveau de 3 centres et non pas de 3 cabinets pour pouvoir avoir la vraie indication et voir s'il n'y a pas de contradiction entre les différents centres, parce que malheureusement j'ai vu aussi des cas qui devaient se faire traiter alors qu'ils ne devaient pas, alors que c'est des cas de kératocone, parce qu'il faut éviter de traiter des kératocones. L'idéal, hein, c'est que vous écoutiez tous les lundis matins le Dr Chahabi pour en savoir un petit peu plus sur vos yeux. Et c'est vrai, hein, qu'on soit atteint de problèmes de vue ou même juste pour en parler entre amis, c'est toujours intéressant d'avoir un minimum de bagages avant même d'aller vous voir pour savoir à quoi on est tenu. Moustapha avec nous de Mohamedia au standard 05 22 36 10 36 avec le Dr Chahabi. Salam alaikum, sabah al-khair Moustapha. الو مصطفى السلام عليكم خويا. وعليكم السلام، كي داير اخويا نور الدين؟ بخير. صافا كي داير محمد يا لاباس عليها؟ الله يحفظك اخويا، كنشكرك بزاف اخويا. احنا اللي تنشكروك اللي تتصنت لنا. مرحبا هو معك. كنشكر اللي معك اخويا. هو لو دكتور شابي تيتصنت لك، هو معك. اخويا عندي اخويا بغيت دابا انا داير نضاضر ياك، ولكن ما بقيتش بدلت لي الدجاج تقريبا شي عامين دابا. شحال عندك من عام؟ عندي 34. وهذوك النضاضر شنو عندك؟ ميوبي شنو عندك؟ ما عرفتش. لا انا عندي الشوف مشتت، ما كنشوفش مزيان البعد، القرب كنشوف ولكن البعد ما كنشوفوش مزيان. وما بدلتيش الدجاج هذه 4 سنين؟ لا غير عامين ما بدلت الدجاج. عامين باردون. وخصك اولا بعدا تعمل واحد الفحص سنوي، ماشي ضروري تبدل النضاضر كل عام. ملي غتعمل الفحص غادي يشوف لك الطبيب واش هذوك النضاضر واش مكرفسين ولا لا كانت المقاسات بحال ماشي ضروري ان تبدلهم الا اذا كان الدجاج مقشر اللي هو ربما يقد يدير لك شي مشكل. لا الدجاج ما مقشر عندي ما والو، الدجاج عادي باقي مزيان. ولكن خصك تعمل الفحص باش تشوف هل هناك مشاكل اخرى، لان المشكل ماشي هو مشكل ديال النضاضر. ملي غادي يشوفك الطبيب ديال العينين ربما غادي يشوف مسائل اخرى تغيرات او مسائل الا كان من الضروري تبدل راه تبدل، ولكن راه ماشي من الضروري لحقاش كملتي عامين خصك تبدل النضاضر. تشوف مزيان بهم مصطفى؟ كذا عادي كنشوف بهم مزيان. دونك هادشي وكان غير مره كيديروا لي بحال العمش في عينيا بنهار. خاصك تعمل الفحص عند الطبيب باش يشوف لك هل هناك مشاكل اخرى، لان المساله راه ماشي على باش تبدل النضاضر فقط. واخا لا كانوا النضاضر مزيانين والشوف عندك مزيان، الطبيب غادي يشوف لك واش كاين مشاكل اخرى باش تحاول تعالجها قبل ما يفوت الفوت. En tout cas, تنشكروك سي مصطفى والله يعاونك. 05 22 36 10 36. Maintenant que tu as tiré la sonnette d'alerte, docteur, d'aller voir un ophtalmo régulièrement. Les gens vont commencer à se poser des questions. Hein. Il y a des gens, moi j'ai jamais vu. Mon père par exemple, il a des lunettes et ça fait X temps. Mais c'est une erreur. لان كيف ما قلنا راه كاين عده مشاكل كتوقع وما كنعرفوهاش. كاين الناس مثلا اللي كيشوف بحال الكيغاتوكون، كانوا بزاف الناس كيمشيو لعند الاطباء ما كيتكلموش لهم على الكيغاتوكون، وكيبقى يعني كيشوف كيكمش عينيه. ولكن الان الحمد لله كاين اجهزه كتسهل علينا باش نعرفوا هذه المشاكل اللي ربما نداركوا مضاعفات اللي هي مضاعفات خطيره. باش نرجع للموضوع ديال تصحيح اللازر، كاين عده اسئله كيطرحوها الناس، هو ان واش ملي كنعملوا هذا اللازر واش عنده مضاعفات ولا لا، واش ملي كنعملوا هذا اللازر واش عاوتاني غادي خصني يعاود يرجع للنظارات. وفي هذا البرنامج كانت واحد السيده تكلمت معنا من وجده كنتذكرها، قالت لك عملات اللازر هذه واحد من 2006 او 2005 كانت عملتها عندي، ولكن ما قالتهاش في البدايه، وقالت لي بان عاود نقص لها النظر، يعني انها كنا عملنا لها تصحيح باللازر في 2005 او 2006، ولكن كانت عندها مقاسات قويه جدا، كانت عندها ناقص 9 رجعت لها مثلا 0.75 او درجه. هذه مسائل ممكن انها ملي كنعملوا واحد التصحيح ديال الانسان اللي كيكون عنده ناقص 9 او ناقص 10، يعني كيكون الدجاج عنده غليظ وكيبقى واحد 6 سنوات او 7 سنوات وكتولي عنده يلاه نصف درجه او ربع درجه، فهذا ما كنسميوش حنا نقصان، ولكن الانسان انه ممكن يتفادى هذه الطريقه. الان ولات طرق اخرى، هو ان الا كانت القرنيه واخا كتسمع
كتسمح لنا بالتصحيح باللازر وكنوصلوا لواحد المقاسات اللي هي ناقص 8 ناقص 9 فكنحاولوا ان ما نمسوش القرنيه وكنعملوا هذوك العدسات اللينه اللي كنسميها لي زيسيال اللي هي طريقه يعني ديال زرع عدسات بدون استئصال العدسه الطبيعيه. كنحطوا هذه العدسات داخل العين وهما ما كيبانوش نهائيا، ما كيبانوش بحال بعض العدسات اللي كانت كتعمل واللي هي مع الاسف بداو كيحيدوها الان لانها العدسات اللي عاطيه النتائج الجيده واللي هي رقم واحد الان في العالم هي هاد لي زيسيال بالنسبه للحالات اللي كيحتاجوها. اما بالنسبه للمقاسات اللي هي مقاسات ناقص 1 حتى ناقص 3 ناقص 4 او ناقص 5 اذا كانت القرنيه السمك ديالها جيد وتقوسها جيد وما كاينش مشاكل اخرى فالنتائج كتبقى مستقره الى عملنا التصحيح في الوقت اللي هو المقاسات استقرت. وبالنسبه للناس اللي هما كيكون عندهم اقل من 18 سنه ملي كيكون الفتره ديال النمو ديال الجسم ديالو ان كتكون عنده لا ميوبي، من الاحسن انه ملي كيولي الاباء والامهات كيردوا البال بان هذا الطفل او الطفله ممكن انها تنظف يديها قبل ما تحيد العدسات وما تنعش بهم وتكون كتحافظ على هذه المسائل، فممكن ان كنوصفوا لها العدسات الصلبه باش كتعاونها باش هذاك التغييرات ديال المقاسات ما تتغيرش بديك الوتيره اللي هي خصها تتغير بسرعه. يعني ان الانسان اللي كان غيغير المقاسات كل سنه فممكن يغيرها كل سنتين ونصف او 3 سنوات باش ملي كيوصل 18 سنه كيكون المقاسات مستقره. On va aller voir le standard, hein, docteur, si vous le permettez. 05 22 36 10 36 par SMS. الا بغيتوا تشاركوا مع الدكتور ولا بغيتوا تسولوا على شي حاجه مرحبا 55 66 6 درهم لو اس ام اس. غادي نمشيو نشوفوا عبد الغني من جديده. صباح الخير عبد الغني. صباح الخير خويا سي نور الدين، كنشكروك وكنشكروا الدكتور وكنشكروا الاخ اللي كيستقبل المكالمات. ميرسي بوكو. اسمح لينا راه تعطلنا عليك، اسمح لينا. ماشي مشكل الله يودي هذا واجد. سي نور الدين عندي واحد الوليد راه الدكتور انا ما تنجا الله شرع انا راه ما نعرفش غادي نتكلم ياك راك تتولي شي بحال تبارك الله راك تتولي شي دكتور صحة الطبيب انا خاصني البلوزه. الله يجزيك بخير. نعم سي عبد الغني راه السلام عليكم. دكتور لاباس الحمد لله. الله يطول عمرك الله يبارك فيك الله يخليك لي. مرحبا. الله يخليك. عندي واحد الوليد عنده 9 سنين. نعم. وعنده واحد عنده عين كيشوف بها مزيانه 10 على 10 وعنده واحد العين ما كيشوف بها تقريبا والو غير الثالثه. عنده عملتي له الترويض؟ لا ديتو جوج مصحات من هذوك 3 مصحات اللي قلتي اللي كاينين في المغرب. نعم. ديتو لهذوك جوج مصحات وقال لي انا عنده واحد الميكروب كاين فوق النمو ديال العين في القرنيه. وذاك الميكروب قال لي راه مات يعني ما كيتزادش. درت لي التحاليل وداك الدكتور الباطني وداك الشيء وقال لي راه كلشي ديال داك الشيء راه مات راه ما بقى ما كيتزاد ما والو. ولكن واش في القرنيه ولا داخل العين هذا المشكل؟ لا داخل العين في الشبكه. في الشبكه هذاك لا توكسوبلازموز. لان هذاك مساله في الشبكيه، هذاك ماشي مساله في القرنيه. المشكل ديال الشبكيه فهو مشكل اخر لانك تعرف بان الشبكيه فهي جزء من الدماغ. اذا كانت مشاكل في الشبكيه فمن الصعب ان يتحل مسائل. احنا كنتكلموا على مسائل اذا كان العين كتكون سليمه جدا وكيكون الا مشاكل مثلا في القرنيه، ممكن ان في القرنيه او في العدسه الداخليه بحال مثلا الجلاله ممكن تصحيح وممكن من بعد كيقوم بالترويض. ولكن بما انك مشيتي عن الطب باطني لان ربما في الحمل كانت وقعت مشكل ديال البارازيتوز لا توكسوبلازموز او مشاكل اخرى ربما اللي مسات الشبكيه، هذه مع الاسف ما كيتحلش المشكل الان لان الخلايا ديال الشبكيه اللي كتكون مأثره في بؤبؤ الشبكيه لا سوليسيون ما كانش حل. مع الاسف انا ما تكلمتش على 3 المصحات اللي موجودين، قلت 3 المصحات اللي عندهم تصحيح اللازر. اما الدار البيضاء تبارك الله راه فيها اكثر من 3 مصحات ديال العيون. يعني هما 3 المراكز ديال تصحيح اللازر. مع الغني تا ولدك هو اللي تتشكى بهذاك العين اللي ما تيشوفش بها مزيان ولا واش عين تتهرب على الاخرى؟ لا دابا هو ما كيحس حتى بشي حاجه والو غير الشوف ناقص عنده بزاف كيشوف غير بالوحدوي وكيشوف بها مزيان والاخرى غير كيعاون بها شي شويه. ما كانش الحل هادشي. عندهم ديدرات عندهم دادر
عنده نضادر، وكان الدكتور كان قال لي نضادر ما كيديروا لي والو، غير انا بغيت يعاونوا شويه وصافي. وعلى كل حال ما خصكش تحبس على الفحص كل عام، لان راه دابا عنده عين وحده باش ما تاثرش له العين اللي هي مزيانه، ماشي تقول راه هذيك العين صافي ما عندنا ما نديروا لها وتخليها. دونك ما كان لا لونتي لا لازر بوسيبل. لا كان انا كنشوف على بناء على الكلام اللي قال هو ان لا كان مشى عن الطب الباطني، الا ان هناك مشاكل داخل وتكلم على واحد الميكروب. انا استنتجت منه انه راه مشكل في الشبكيه، وهي ربما لا توكسوبلازموز هي اللي دارت له هذا المشكل. ان توكا عبد الغني الا كنتي في جديده جي لدار البيضاء شوف لو دكتور ويقول لك اش كاين. داكور خويا. واخا الله يجزاك. وقول لي مسائل النضادر. نعم من نضادر. واش نبقى نديرهم ليه كل مره ولا لا لا خصك دير له الفحص، وغادي تشوف الطبيب اللي كيقول لك، لان المساله لا كان ديك العين واخا ما كيشوفش بها مزيان فمن الضروري ان تراقب العين الاخرى. لا كانت العين الاخرى غتحتاج نظارات راه تعمل له نظارات، الا كانت ما كتحتاجش شي نظارات فما حيت قال هذيك العين تشوف مزيان 10/10 دونك ما كتحتاجش نظاره، غير البغيت نحافظ عليها مصاب. المهم الفحص السنوي مهم. الطبيب اللي يقدر يقول لك. شكرا بزاف عبد الغني. 05 22 36 10 36. Je rappelle que le docteur a aussi un compte Facebook, donc vous pouvez y aller et y voir des photos, ou sinon sur le compte Sauter aux yeux. Hein, c'est aussi c'est le nom de ton association que tu as fondé dans ta clinique, docteur, avec nous à l'Atsouah jusqu'à 10h. On va aller à Tanger voir Karima au standard. C'est 22 36 36, c'est le numéro à la boîte de Chelkom. Marhaba. On va voir Karima. Karima, salam alaikum. وعليكم السلام ورحمة الله. بس نبدا مع الدكتور الشعبي الله يخليك. صباح الخير دكتور شعبي. نعم صباح الخير. شوف انا جاتني بسودومونا في العينين ديالي. القرنية نعم. كنتي كدير العدسات؟ كنت كنعمل العدسة هي. ودابا عملت تريتمون دابا صافي من لو 27 7 وانا في التريتمون ديال لي زونتيبيوتيك لي انجيكسيون كلشي. شحال من وقت كريمه كنتي تدير هذيك العدسات؟ انا شحال هادي وانا كنعملهم هادي صافي 10 10 10 سنين. وما شفتيش هذاك البرنامج ديال 45 دقيقه هذه واحد 3 شهور او 4 شهور؟ نعم ولكن انا زعما جافي اوكين بروبليم. لا واش شفتيه؟ نعم شفته. وما خلعكش؟ لا ما خلعنيش لان ما عمري ما كان عندي شي بروبليم. ايوا انت دابا اصلا الساعه اللي وقع لي هذا الشيء هذا ما كنتش عامله لي لونتي. خاصك حتى يوقع لك المشكل عاد تعرف راه كاين المشكل يعني ما واش كون كلمه دابا بغات تعرف واش كان عندها شي حل دابا باش الدواء. ما عرفتش واش عينيك بجوج ولا عين وحده اللي عندك؟ لا واحد العينينه كانت ديك الشعره د العينينه ديالي لي سي دخلت لي في عيني وانا حكيتها وملي حكيت العين حمارت لي ولكن ما جافي با لا لونتي ما كانش عندي لا لونتي في العينين ديالي ديك الساعه. هي ولكن كتعملي لي لونتي لان البيوسيانيك راه ما كيكونش البسودوموناس ايروجينوزا ما كاينش هكذاك راه كان جا عندك في لي لونتي في لي زيتوي. لا نو ودابا ملي عملت شنو فين كتشتغلي انت؟ انا معلمه. نعم دابا المشكله هي انني ملي دابا عملت التريتمون دابا هذه ان موا كنت ما كنتش كنشوف والو يعني عندي غير لو بلون كنشوف غير لو بلون ودابا جي كومونس ا ايدونتيفيي لي شوز لي كولور وكلشي ايدونتيفيي كان كيبان لي يعني لا سيلويت وكلشي كيبان لي وهذه والطبيب ديالي قال لي يعني هذه واحد هذه قال لي خصك تعمل ان كريف دو كورني دونك لو بلي بريف ديالي قال لي ما عاد تشوف والو ولكن دابا نورمالمون انا بقيت كنشوف فهمتي. واش كريمه عرفتي هذا السبب ديال هادشي كله هو لي لونتي في اخبارك؟ دابا الاخت كريمه انت دابا في التعليم يعني انت راكي قدوه يعني خصك تعطي المثال. شفتي برنامج اللي هو فيه بنات صغار شفتيهم وتعملت لهم زرع القرنيه يعني هذه المساله اللي كتكلمي عليها وعشتي هذا الموقف ومع ذلك دابا الان كتقولي لي بان راه ما كان عندي حتى حاجه. واش بغيتي حتى يكون عندك؟ ها انت دابا ملي ولا عندك كيفاش شنو هو الحل دابا؟ الحل ان الا ولات هذه العين هذه خصك تسني حتى تكملي 6 شهور ديال من بعد هذا من عند ماشي ديال التريتمون 6 شهور من بعد هذا المشكل هذا يعني دابا وقع لك هذا الشيء في شهر 7 غادي تسني حتى لشهر 1 أو 2 وغادي تشوف كيفاش القرنيه غتستقر وفي الغالب ان غتنتهي لك بواحد زرع القرنيه
وملي غتزرع القرنيه راه ما عمر عينك غتكون عاديه بحال عين اللي ما مزروعاش فيها القرنيه، ما عمر، لان غتكون فيها خياطه وغادي تكون القوه البصريه ما عمرها غتكون بحال الشوف. هل كتظني، لان كنشكرك اللي تكلمتي معنا الان، مع الاسف انت وقع لك المشكل، ولكن بالنسبه للمستمعين ديال شدا اف ام غادي يسمعوا بان هنا مثال حي ديال الانسان اللي قلنا له ما تعملش العدسات، كيقول لك انا ما وقع لي والو، وكيظن بان هذاك الكلام اللي كنقولوا راه هو كلام غير فارغ. يا دابا هي عندها مشكل، يعني مع الاسف المشكل وقع. Mais il y a d'abord, je crois qu'elle veut une solution. Le fait d'être un cobaye, ça l'intéresse pas trop. Non, mais je lui explique. De toute façon, elle a compris que le fait là, donc راه تبارك الله معلمه ماشي انسان اللي هو ما قاري شيء، وان هاد ما يمكن نتكلموا على النتائج النهائيه حتى تفوت 6 شهور من بعد هذه المشاكل، ولكن بما ان يلاه ملي كتكلم كتقول لك يلاه كيبانوا ليا، يعني ان التقرح كان عندها في البؤبؤ ديال القرنيه، يعني فلاكس وما كيخليهاش تشوف، وراه القرنيه اللي خصها تغير، ملي غتغير لها القرنيه ما يمكن تطلع 3 4 5 على 10. لا دابا maintenant il faut une greffe de cornée خاصو هي تزرع القرنيه، لا غريف دو كورنيه يزرع القرنيه فعلا، ولكن ماشي الان، خاص حتى تسنى حتى يوقع الاستقرار، يعني 6 شهور من بعد المشكل باش نشوفوا استقراريه النتائج. ويعني انا كان اش غنقول لك، لان علاش كنتكلم على هذه العدسات اللينه ما نعملوهمش، راه ماشي كنخلعوا الناس، راه باش الناس ما يوقعوش في هذه المشاكل هذه، والحمد لله انها وقعت لك الا في عين. دكتور كتقول ريجيد، يعني ماشي سوبل ياك، يعني الريجيد هما الصلبه، يعني ماشي لان الحجم ديال الصلبه واللينه غير، يعني ان العدسات الصلبه الحجم ديالهم غير، وثانيا ان ملي كيدخل لك واحد الجسم خارجي، لان انت دابا ملي كتعملي العدسات اللينه راه كانت مجروحه لك العين، كان دخل لك لو بيوسيانيك، ولكن ما حسيتيش به، ما حسيتي به حتى حيدتي العدسه، وكتقولي راه ماشي العدسه اللي دارت لي داك الشيء، لان العدسه اللينه ما كتحسيش بالمشكل في ذاك الوقت. هي اللي دارت لك المشكل وبتحيدتيها واخا مي العدسات ما تبقاش تفكريهم انت دابا، سيل تو بلاي بلو دو لونتي. دابا عندك عين الاخرى صافا، الاخرى لا عاديه يا اخي ما فيها والو. لا واش حيدتي لا لونتي من الاخرى ولا ما حيدتيهاش؟ لا ما حيدتهاش. يلا هضر معاهم. انا ما عندي ما نهضر. انا واش كريمه والله لو دكتور هو مولف ما قدرش يسولك. لا زعما الصراحه، ولان ما كنشوفش، جو سي ميوب، فهمتي؟ كريمه tu es myope, tu vas être aveugle. راه سي tu continues comme ça tu vas être aveugle. راه العينين، راه دابا خدمتك ان بليس الواحد بالتقرير خاصو يشوف لو تابلو، خاصو يشوف لي زونفون، خاصو راه tu es راه قال لك l'exemple que tu dois donner c'est un exemple de compréhension. هادشي اللي شتي في التلفازه ولا تيقول لك دابا الطبيب ما تبقاش علاش انت خايفه من دار الغلاض. لا من ثم، لان ملي كنت شحال هادي من ثم كيجوني ساهلين نتسنس عليهم هذا الفيس. Karima, tu as quel âge maintenant? 40 ans. Tu as 40 ans. Tu vas aller chez ton ophtalmo, tu vas lui demander de te prescrire des lunettes. Déjà, tu vas sauver avec l'œil les barquilles. اولا عندها البيوسيانيك في ليتوي، ومازال كتعمل العدسه في العين الاخرى. Ça veut dire qu'elle a déjà un virus dans le. Déjà un microbe qui est très dangereux. C'est une bactérie qui est très très dangereuse. Et elle est en train d'utiliser l'autre œil, c'est-à-dire le germe, il est là, il est à côté. Je ne comprends pas. Karima. فهمتك صافي دكتور. Toi tu ne comprends pas, elle t'a compris. اش غادي ديري؟ وقالي نمشي عند الاوفtalmo prescrire des lunettes. S'il te plaît, voilà, parce que tu veux travailler, c'est ولا عميتي راه si tu dois faire la greffe des 2 cornets, الله يستر je te le dis. De toute façon moi عندي فكره انني غنجي عنده لا كلينيك اللي عند الدكتور. Bah voilà, c'est plus simple encore, et en tout cas on te souhaite bon courage et bonne rentrée Karima de Tanger. 05 22 36 10 36. C'est dur, hein, docteur? Très très dur. Non mais parce que on est un petit peu naïf face à notre santé, c'est vrai. نقدروا نديروا الحاجه. كنتكلموا هنا في البرنامج عده مرات هذه المساله، وداز هذاك البرنامج ديال 45 دقيقه، راه ربما خصك تشوفوا راه كيخلع. يعني انا اللي عملته يعني ساهمت فيه. كاين مسائل اللي هي خطيره جدا، فعلا خطيره، لان ومع ذلك الناس شافوه
وكيجيو لعندك شنو فهموا لا لي لونتي Il est téléchargeable sur YouTube ou sinon sur le site. كيشوفوا غير بانه راه العدسات اللي كيتباعوا عند الناس اللي كيبيعوا لابونيتري يعني ديال الروائح يعني مسائل يعني خطيره جدا ان يعني لو ميساج الرساله ما كتوصلش ولو ان كنحاولوا نكونوا زعما مبسطين وكنحاولوا نتكلموا بواحد الطريقه باش الناس يفهموا بان راه كاين شي مسائل راه ما كنلعبوش معاها راه ماشي كل شيء كيتصلح راه ماشي كل شيء كيتداول. Mais docteur, en termes de santé, et ça on le sait très bien, c'est de nature humaine, c'est pas que marocain, on a toujours l'impression que ça n'arrive qu'aux autres. Et malheureusement, on l'avait avec Karima. Karima, elle nous parle de l'état de son œil, d'un œil qui est déjà en sale état, qu'elle doit faire une greffe de cornée, et elle continue à utiliser. Parce que c'est pour ça qu'on fait ce genre d'émission, docteur. C'est باش الناس يفهموا دابا غادا تحيد هذيك العدسه في العين الاخرى وما يكون الخير. ولكن شحال من مره حنا كنتكلموا ربما كنظن بانها à force de répéter que les gens vont comprendre les choses. Et en même temps, c'est grâce à ça qu'on est là. Docteur. Non. Non, c'est important, c'est bien. L'objectif, c'est vrai de sensibiliser, mais quand on trouve quelqu'un d'un niveau intellectuel, qui a vu déjà l'émission, qui nous écoute, le plus important, c'est que l'information passe. Donc, هذا هو l'essentiel. غادي نمشيو للتسنيت نشوفوا معنا حسن 05 22 36 10 36. Je vais lire vos SMS. 55 6 il y a des SMS qui nous sont envoyés aussi. سيدي رام le SMS. غادي نمشيو نشوفوا حسن. حسن السلام عليكم خويا. السلام عليكم سي نوبي. كيف صبحتي سي حسن؟ لاباس عليك؟ بخير سي نوبي. مرحبا خويا. هو معك لو دكتور شهبيه. السلام عليكم. السلام عليكم دكتور. اولا كنشكرك الدكتور على هذا البرنامج وكنشكروا اذاعه شدا اف ام. ميرسي حسن. السؤال ديالي دكتور هو عندي كنبغي ننتظر مده 5 سنين هذه وكنبدل العجاج. الشوف ديالي زعما ما ناقصنا والو كنشوف مزيان كما كندير نظلم غير كان بغيت نسول واش ندير شي فحوصات طبيه على دوك النضاد ولا نخليهم هكا. شحال السن ديالك؟ شحال السن ديالك؟ السن ديالي 37 سنه. 37. والنظاظر اللي كدير واش النظاظر ما عرفتيش شحال المقاسات؟ واش عندك قصر النظر طول النظر واش فيهم زائد ناقص ما عرفتيش؟ عندي ناقص شويه. ناقص شحال ما عرفتيش؟ علاش كنعقل عليا ما عرفتيش ناقص شحال؟ والله ما عرفت دكتور. كتعمل فحوصات سنويه؟ لا ما كنعملهاش دكتور. هذا هو المشكل. تعمل فحوصات سنويه لان ولو ان كتظن بان راه المقاسات اللي عندك في النظاظر راهم مزيانين من الاحتمال ان يكون يعني ممكن انك تشوف احسن من هذيك القوه البصريه وربما راك كتعب عينيك. ولهذا فمن الأحسن أن سنويا تعمل فحوصات عند طبيب مختص ديال العيون وديك الساعة غادي يعرف أولا واش هذيك المقاسات كتغير ولا ما كتغيرش ولا كاين شي مشكل ربما يقد يوقع وأنك تحاول تفاداه أو الطريقة ديالك ديال التعامل ديالك مع المهنة ديالك على حسب المهنة. إذا كنظن بأن فحص سنوي فهو ضروري. ضروري زعما نعملو واخا كتشوف مزيان. هذا خطأ. هذا خطأ. الله يعاونك حسن وتنسلموا على الناس تيزنيت 05 22 36 10 36. بالخطرات تيجوك شي ناس اللي ما عندهم والو دكتور؟ كيجيو ما عندهم والو ولكن كتكون اسباب انه ربما كتكون جمع شي حد في العائله ديالو عمل عمليه كيبان له بان ربما راه من السهل انه باش يعرف شنو هي المسائل. كاين الناس اللي هما ما كيعرفوش ان راه كاين مشاكل ديال العيون لان ما عاشهاش لا في الاسره ديالو ولا في الناس اللي قراب له باش غادي يعرف بان راه كاين عده مسائل ممكن انها نعرفوها من العين. كاين الناس اللي كيجيو على العين وكنعرفوا كنلقاو امراض في الراس مثلا. كاين اللي كيجي كيضروا عين راسو كنلقاو بان العصب البصري والنيغوبتيك منفوخ وكتكون عنده اميناج تيمور. Carrément, oui, bien sûr. Grâce à un examen ophtalmologique, tu peux savoir s'il y a une tumeur dans le cerveau. On peut détecter des signes indirects, on peut savoir si. Parce que quand بزاف الناس يقولوا درني راسي à la fin de la journée درني راسي peut-être un excès de lumière, des choses comme ça. Oui, parce qu'on se donne des interprétations, mais en fait il faut faire un examen et cet examen va délimiter un petit peu dans quel cadre on va s'orienter. C'est un vrai beau métier. Hein, que tu fais là. Excellent. C'est un bon. Ça fait plaisir quand tu rencontres les gens. Parce que moi je t'ai vu plusieurs fois à l'œuvre et c'est vrai que c'est un show chez toi. C'est Oprah à côté de toi, c'est une gonzesse.
انتم من مراكش نشوفوا عايشه من مراكش 05 22 36 10 36. عايشه صباح الخير خوتي. صباح الخير سيدي. كي دايره؟ الحمد لله الله يجازيك بخير سيدي. بارك الله فيك. معك لو دكتور شعبي هو تليفونك. بارك الله فيك. pour ne pas vous prendre votre temps. Mais non. صباح الخير صباح الخير دكتور. صباح الخير لاله مرحبا. الله يرضى عليك. عندي un petit problème عند mon père. نعم لاله. concernant la vue. نعم. هو هذه pratiquement دائما عنده une myopie très très forte. ياك و un certain moment il voyait flou وحتى l'image ولات تبان un peu عوجه. déformé. Par la suite بعد لي suivi والحمد لله il fait toujours les contrôles داكشي. Le médecin il a décelé c'est pas la dégénération, c'est pas la DMLA. C'est des néo-vaisseaux de la forte myopie. Voilà, exactement. À l'époque, c'était en 2003 ou 2004, il faisait pas la photothérapie هنا في المغرب. دارها en France. ما كتعطيش des bons résultats. Il l'a fait en France. Ça donne pas de bons résultats. Ça donne pas de bons résultats. Malheureusement, ça n'a pas donné un très bon résultat. Non, au contraire, ça laisse une cicatrice au niveau de la vue. C'est une erreur. Effectivement, c'est ce qu'il a fait. Il a des hémorragies où ça a pris du temps pour se réserver. Malheureusement. Et voilà. Les deux yeux. Ah, malheureusement. Les deux yeux, surtout le gauche, il a été très trop touché. Malheureusement. Avant, il conduisait auto avec l'âge ديالو داكشي. D'abord, il conduit pas. C'est dommage. Il a été touché par l'opération qu'il a fait. Non, c'est parce que voilà, on va essayer باش نفسروا للناس شنو هو المشكل. هو ان الانسان ملي كيكون عنده la forte myopie, la myopie maladie. Au-delà de -6, on parle de maladie myopique. La maladie myopique يعني ان الانسان كتكون العين عنده كيكون زهري بزاف، كتكون العين ديالو طويله بزاف. اذا ملي كتكون طويله بزاف كتكون الشب يعني الطبقات اللي كيكونوا العين كلهم ارهاف ورقاق. وكنعطي مثال بسيط بحال العجين ملي كنبقاو نرققوها كل ما رققناها كل ما كيقد يكون فيها شي تقيبات وكيرهافوا. اذا هاد الطبقات اللي هما رهاف كيقدوا يخلقوا في المومو ديال الشبكه في لا ماكولا كيخرجوا واحد العروق غير عاديين سكون ابل لي نيو فيسو. هذوك لي نيو فيسو كينفخوا l'écran هي لا ريتين. الوغ ليماج كتولي اوندولي كيولي كيشوف اون بار كيشوفها اوندولي كتكون معوجه. دونك كيبداو يعني ملي كيقرا كيشوف السطور معوجين. في هذاك الوقت كانت سكون ابل لا فوتوثيرابي ديناميك يعني كيديروا واحد الماده في العرق وكتبين لنا دوك العروق وكيكويوهم باللازير وكيكويو المومو الشبكه. مالوغوزمون كيخلي اون سيكاتريس. دابا ما كنعملوش هذيك لا سيكاتريس سي دي ترو دو كو. C'est une brûlure, on voit plus rien. On voit plus rien. Donc ça brûlait le néo-vaisseau et ça brûlait en même temps la rétine qui voyait. Et donc avec la cicatrice malheureusement, on peut rien faire. D'abord, ce qu'on a fait, هادشي كيتعمل الان في المغرب كنعملوا حقن دي انجيكسيون ديال دي برودوي. عايشه هذوك لي برودوي قبل ما كتكون هذيك لا سيكاتريس كنعملوا هذوك لي برودوي. اشنو هما هذوك لي برودوي كيحيدوا باش كيتغداو هذوك العروق اللي هما غير عاديين. Mais docteur Hatchi, c'est trop tard pour Maintenant c'est trop tard. Oui, c'est trop tard malheureusement. Il fallait ouais, c'est ça. Ça c'est les conseils des ophtalmos. Non mais c'est ce qui se faisait à l'époque, hein, c'est ce qui se faisait hein. Donc moi aussi j'ai envoyé 1 ou 2 patients en Suisse etc. Ils ont mais on avait traité qu'un seul œil. Quand j'ai vu que les résultats n'étaient pas bons, on avait traité qu'un seul œil. Les deux yeux en même temps. Les deux yeux en même temps. Et نزيدك باش ما يبقاش فيك الحال هو ان هذوك العروق لا بقاو واحد المده طويله ربما يخليو لك هاد لا سيكاتريس. يعني غتقول يكون ما عملت حتى حاجه ديك الساعه راه كانوا غيخلي لك اون سيكاتريس سيميلير. De toute façon ils auraient laissé une cicatrice si ça avait rien qui parce que c'est le temps qui c'est-à-dire دابا نتوما الا كانوا عندكم خوتكم او خوتو او الناس من الاسره اللي هما عندهم لا فورت ميوبي كيخص لازم تعمل pas une forte myopie mais tous les membres de la voilà exactement c'est la myopie accompagnée de l'astigmatisme. ولكن il faut faire des contrôles parce que le problème des myopes ils ont en général des tensions un petit peu élevées par rapport à la population normale. Et deuxièmement il y a des problèmes de rétine qu'il faudra contrôler même sans signe actuellement. Maintenant il y a des machines بحال l'OCT مثلا يدير الواحد de façon régulière un test et ça permet واخا كيكون le test عادي au moins ça nous permet d'avoir une référence ديال les images telle date la rétine était telle etc. Et donc c'est très important. Je crois qu'il y a maintenant suffisamment de moyens parce que nous on vient d'une époque où on a
quand même beaucoup plus de moyens que par rapport à C'est sûr. Oui, c'est dit. Oui, Aïcha, et toi, l'état de ta vue, tu es dans quel état? Non, je porte des lunettes, mais malheureusement, je ne suis pas assidue pour le faire tout le temps. Il faut pas. Malheureusement, je le reconnais. Vous avez un père qui a vécu quand même une expérience voilà, c'est ça. un petit peu douloureuse. Il faut quand même. Mais donc, si je comprends bien, Aïcha, ton papa, il voit, mais il y a des trous dans sa vue. Mais il voit à travers un brouillard. C'est le champ. Il a un champ visuel parce que le centre, limité. il ne voit pas le centre. Très très limité. Et on a fait une opération récemment, il y a 4 ans, à la haute la cataracte. Ça a donné aussi par rapport au début. Une amélioration de exactement. Mais maintenant, c'est toujours, il voit. C'est comme le médecin ici, un ophtalmo ici, nous a dit, il voyait il faut encore faire une séance de laser par la photothérapie pour juste percer la capsule. Oui, le YAG, ça c'est pas un problème. Ça vous pouvez le faire sans problème. Il n'y a pas de problème. Mais je vous demande, docteur, est-ce qu'il pour son cas, il n'y a pas de actuellement non. Pour les lentilles que j'ai entendu. Non, parce que le problème c'est pas un problème de myopie, ni un problème, c'est un problème de rétine, de cicatrice au niveau du centre de la rétine. Et d'ailleurs, c'est ce qu'on explique aux gens, les diabétiques. On leur dit, écoutez, venez trop tôt pour pouvoir traiter la rétine, parce que quand la rétine est touchée dans la périphérie, on peut faire du laser et donc les conséquences sont moins graves. Mais quand la rétine est touchée dans le centre, on peut pas faire de laser. Pourquoi? Parce qu'il y a des conséquences comme celle qu'a vécu votre père, c'est-à-dire une cicatrice au centre de la vision, et comme si on a une tache devant les yeux. On ne voit pas le centre et c'est un petit peu handicapant. D'ailleurs, on voit la majorité de notre vue, elle est au niveau du centre, alors que la périphérie, ça nous permet un petit peu de se localiser, de s'orienter. Mais le problème de la cicatrice au niveau de la rétine, au niveau du centre de la rétine, est très difficile. Mais l'avenir pourrait éventuellement traiter ça. Donc il n'y a pas d'espoir pour les lentilles d'ici que j'ai entendu. Non, ça n'a rien à voir. Non, ça n'a rien à voir. Mais par contre, toi, Aïcha, tu dois être maintenant muni de l'information qu'il faut auprès de ta famille pour que personne ne tombe dans l'écueil dans lequel est tombé ton papa. Inch'Allah. D'accord. On te remercie. Merci. Bonne journée, Aïcha. 05 22 36 10 36. Pour les coordonnées du docteur Chahabi, c'est parce qu'on nous les demande régulièrement. On les donne au secrétariat de Chada FM, si vous les voulez. Vous voulez la clinique de l'œil, c'est ici à Casablanca. C'est simple, 05 22 36 83 03. Vous demandez Zineb, et Zineb se fera un plaisir de vous donner les coordonnées du docteur Chahabi. On va aller au standard 05 22 36 10 36 avant de lire vos SMS. On va aller au standard, on va aller voir Hicham avec nous, Monstat. C'est pas très Hicham. السلام عليكم. سلام سيدي. خير خويا هشام. مرحبا سي هشام. ميرسي سي هشام. تتصنت لك لو دكتور خويا. الله يحفظك ربي يخليك. دكتور انا كفيف. نعم سيدي. وكنت اصلا كنت كنشوف ديال 77 يعني وفقت البصر العين الاولى في 82. فقدت البصر في 89. العين الاولى العين اليمنيه. ولكن بلاتي شحال عندك من عام؟ هذيك الساعه كانت عندي تقريبا 11. ولكن كنتي دزتي كتشوف عادي؟ لا كان شويه ناقص شوف اش كيقولوا الزهري. كنتي زهري. نعم وهذيك العين الاولى كان شاد لي غير اكسيدون شات لك العين الاولى. نعم. والعين الثانيه؟ دابا الاكسيدون كيفاش بالنسبه للعين الاولى الاكسيدون كيفاش وصل؟ نعم. هذه يعني طاحتنا في الاخ وفي بالضبط الجبهه اليمنيه. كيفاش ما فهمتش؟ تصادحتي؟ بالجبهه تصادحتي بالجبهه انت وخوك؟ ولون في العرق ديال الجبهه اليمنيه. وقع ايموراجي هذيك الساعه. وقعت لك ايموراجي في العين؟ وي نعم. ايوا. وبالنسبه للعين الثانيه وقع اش كيقولوا ثاني اكسيدون ثاني راك عارف كيفاش تدير. كيفاش؟ ضربك شي واحد في عينك؟ وتحلات لك العين. الشبكات تقطعات. هشام خويا راك عندنا لا لين ما تنسمعوكش مزيان، دونك سي بوغ لو دكتور باغي ياكد مزيان هادشي اللي تيقول لك، سي بوغ سا تيقول لك عاود هذاك الشيء اللي قلتي. دونك هادشي دكتور سي بوسيبل هادشي. Oui. Bon, il a une forte myopie. Donc il a des couches qui sont très fines. جاوب بالعربيه باسكو سما ما بغيتش يفهم. اولا غنجاوبوا. هذا السيد هذا عنده زهري بزاف، يعني زهري ملي كان في الصغر ديالو جات واحد الضربه
دابا ربما وقع له انفصال الشبكيه في هذاك الوقت ما عملش العمليه. نفس المشكل وقع له في العين الثانيه. العين الثانيه واش تحلت العين ما تحلتش، واش وقع انفصال الشبكيه. مع الاسف هذه مسائل عنده قديمه شويه، يعني ان ولو ان تكون مثلا انفصال الشبكيه، راه انفصال الشبكيه يعني لو ديكولمون د لا ريتين خاصو تعمل له العمليه في الايام الاولى، يعني ما كنتسناوش سيمانه او 10 ايام او 15 يوم، راه كيخص العمليه تعمل يا اما في يومين او 3 ايام او 4 ايام، باش كل ما عملنا العمليه مبكرا كل ما الشبكيه كتشد المكان ديالها. سي بور سا كيفو جوست دير او جون الناس اللي تتصنتوا لنا علاش راه ولدكم ولا بنتكم تيكونوا صغار ولا جرى لكم نتوما شي حاجه شي خاص تو سويت ما تسناوش. الا كانت شي حاجه ولدك ضرو راسو ولا ضرو عينو ولا شي حاجه سيروا نيشان على الطبيب، راه ما تسناوش، راه حتى حاجه ما تداوى بها. واخا انه كيقول لك راه غادي نمشي عند الطبيب غادي يقول لي راه ما كاين والو، اللهم يقول لك الطبيب راه ما كاين والو، ولا تمشي متاخر مثلا حتى كتولي اعراض، حتى كتولي العين ما كتشوفش، يقول فعلا راه طاح هذه واحد العامين وما رديتش البال وما عرفناش، لان الاطفال ما يقدش يرد البال لراسو، ما يقدش يعرف بان راه عنده واحد الجانب ما بقاش كيشوف به، لان ما عندوش داك التركيز اللي هو. ولكن من الاحسن ان الانسان وقت ما تكون اي عرض من الاعراض فمن الاحسن ان الانسان يمشي يعمل فحص. دونك هشام الله يعاونك خويا، جو سي با سكون بو دير، مي ان توكا الا كنتي من ستات قريب تقدر تجي تشوف الطبيب الدكتور الشعبي على كلينيك دو لاي 05 22 36 10 36 05 22 36 10 36 تاع العربيه ديالي عيات. حسن معنا من هواره افيك نو ستاندار. السلام عليكم حسن. صباح الخير حسن. حسن بشامي معليش سي با غاف، ça va nous permettre de faire une petite pause SMS docteur. عندي une forte myopie moins 12 50 moins 17 واش تنجح ليا العمليه زرع العدسه. اولا هذا الحاله ديال زرع العدسه ناقص 12، يعني ملي كنفوتوا ناقص 10 والفوق كنعملوا فحوصات، اذا كانت العين الداخل انها فيها المساحه كافيه فممكن كنعملوا عدسات لينه داخل العين، فهي عمليه وكتعطي نتائج جيده، وحتى القوه البصريه كتكون احسن من النظارات. الحالات اللي ما يمكنش لنا نعملوا فيها هذه العدسات الا كان المكان ضيق فينا نحطوا هذه العدسات، او كيكون الانسان عنده اكثر من 55 سنه، ففي هذه الحاله هذه كنعملوا استئصال العدسه الطبيعيه بحال عند الانسان الجلاله، وكنحطوا عدسه عاديه اللي واخا لا فورت ميوبي، واخا هادو الحالات اللي كنعملوا لهم لا فورت ميوبي كنعملوا هذه الحالات moins 12 50 et moins 17 moins 24 moins 25 moins 30 on met des lentilles. C'est l'Alaska de la vue. المراه عندها المراه سما مبارك تيقول المراه ديالي عندها 36 عام وعندها تحت العين اليسرى تتريد شويه هذه واش جو فير ترتيه ولا شنو كيقول؟ لا je vais le faire lire parce qu'il y a trop de H et des W. J'ai du mal moi avec le Yamani de وجده avec nos standards 05 22 36 10 36 يمني. السلام عليكم خويا. وعليكم السلام ورحمه الله. كي صبحتي خويا؟ لاباس عليك؟ لاباس خويا محمد الله يسترك ونشكرك توا الدكتور. السلام عليكم سيدي. هو الدكتور يمني. نعم دكتور. نعم سيدي. انا عندي كسائق شاحنه. نعم. وغير واش هي بحال كنشوف مزيان هذاك الشيء بحال الجورنال بحال الديسك بحال في الصباح نبغي نعمرها ولا الجورنال هكذا في الليل ما يبانوليش الحروف، مشيت شريت واحد النظاظر غير راسي وبقيت نقرا بهم. ايوا مزيان. واش هادو صحيين ولا خصني نشوف الطبيب؟ اولا خصك تشوف الطبيب لان عندك اكثر من 40 سنه ياك؟ وعندي شي 50 سنه. ايوا شي 50. المهم لان ضروري خصك تعمل الفحص، لان في 40 سنه خصك واحد الفحص سنوي، لان ربما قد يكون عندك مشاكل اخرى واخا ما كتحس انت بوالو. ثانيا ملي غتمشي عند الطبيب لانك انت سائق شاحنه غنعطيك واحد النصائح، هذه النصائح لان بالنسبه لك كتسوق واحد المده طويله، ملي كتسوق واحد المده طويله كيبدا يبان لك الضبابه، كتبدا تغمض عينيك لان كينشفوا لك عينيك، لان ربما يعطيك واحد الفيتامينات تبدا تقطر
تكثرهم باش تبدا ما تخليش عينيك كتنشف ليك، لان ملي كتبدا تنشف العين كتحمر ليك الصباح ما يبغوش يتحلوا، ملي يعني كتحس بحال عندك الرمله في عينيك. ربما كتولي عندك واحد الضبابيه ملي كتفوت واحد العدد الساعات ديال السياقه، فربما يشوف لك واش عندك الضغط في العين، لان الخدمه ديالك انت هو عينيك، راه كتخدم بعينيك على هذاك الكاميو او الشاحنه كتعمل لها فحوصات وانت ما كتعملش الفحوصات. نعم. وبعض المرات دكتور نعم يبقاو بحال يحرقوني شويه ويحماروا. وهذا هما اللي قلت لك بالنسبه ديال جفاف العين، كتنشف لك عينك، لان ملي كتصوب واحد المده طويله هذوك الدموع ما كيبقاوش خدامين مزيان، ولهذا فلا مشيتي عند الطبيب ديال العينين غادي يعطيك هذوك الفيتامينات باش تخلي عينيك يبقاو مبللين باش ما ينشفوش ليك وما يحمروش ليك. On n'en parle pas beaucoup, mais on fera une séance spéciale les professionnels de la route les مخصوصين بعينيهم اللي تيخدموا في الليل ومع هذوك الضوء et la variation des lumières et la pupille qui se fatigue. هادشي غادي نديرو شي حلقه كلها مع الدكتور شعبي. Une dernière question standard. مصطفى من تازا. صباح الخير مصطفى. السلام عليكم سي مارك. كي داير خويا لاباس عليك؟ الله يبارك فيك. بغيت نسول الدكتور. السلام عليكم سيدي. هو معك الدكتور شعبي. الله يبارك فيك. عندي واحد المشكل ديال النظر، انا عندي 20 سنه وهذه واحد 4 سنين ولا 3 سنين، واحد العين ديال اليمين وليت كنشوف فيها ناقص بزاف. فداك لوردونونس عندي فيها 5 داير ل 25% ناقص 5 بين قوسين وداير ناقص 1 في التالي، وديال اليسار داير. لا اسمح لي قلتي 25 دوغري زيد. هي داير واحد الفاصله ناقص 5 اييه، وداير بين قوسين ومرها داير ناقص 1. نعم. وفي الاخرى ديال هذه بالنسبه لليمين ديال اليسار هذه عاد نقصات لك. واه كنتي كتشوف بها عادي؟ لا كنت كنشوف بها في الاول عادي في الابتدائي. نعم. والاخرى ديال هذه ديال اليمين وديال اليسار عندي فيها ناقص 0.5 داير للدي، هذا غير شويه ما فيهاش ثمن نقص. ما عنديش مشكل فيها بزاف. المشكل ديالك هو ديال القرنيه، عندك ان كيراتوكون، دونك غادي خصك تمشي تعمل واحد توبوغرافيه 20 عام. ستان كيراتوكون. هذا عطاك الجواب. كان كيشوف مزيان بهذيك العين، عنده انكساريه النظر كبيره، غيحط عدسه صلبه غتطلع له يبدا يشوف بها عادي جدا. اولا عنده 20 سنه، المشكل اللي عنده في العين وحده ربما غيكون عنده حتى في العين الاخرى، لان الكيراتوكون هو القرنيه المخروطيه، هو ان التكوين ديال القرنيه ديالو ماشي صلب وغادي وكتبقى تعواج. اذا خصو يعمل توبوغرافيه القرنيه، ومن بعد ما يدير توبوغرافيه القرنيه الى اتضح انها القرنيه المخروطيه خصو يعمل تطعيم القرنيه بما فوق البنفسجيه اللي كنسميوه لو كروس لينكينغ، وخصو يعمل العدسات الصلبه العينين بزوج، ماشي العين اللي هي كتبان له ناقصه، لان المشكل غادي يوصل له العين الاخرى وربما غادي يوصل لزرع القرنيه وما تعطيش نتائج جيده. كل ما تدخلنا مبكرا كل ما النتيجه غتكون مزيان. اول شيء يمشي عند الطبيب ديالو ويعمل توبوغرافيه القرنيه. لا ديك الشيء اللي خاص. ميرسي بوكو خويا حسن. 05 22 36 10 36 c'est le numéro que vous avez composé, vous allez pouvoir le composer après puisque le Good Morning continue jusqu'à 12h30. Docteur, c'est déjà la fin. Encore une dernière question par SMS, vite. J'ai consulté un médecin, on m'a conseillé des lunettes, ça fait des années, je ne les ai pas faites. Est-ce que je dois reconsulter pour les faire? Docteur, j'ai 46 ans. 46 ans, donc est-ce que c'est des lunettes pour de loin ou pour de près? Je ne sais pas. D'abord, si le médecin a conseillé de porter des lunettes, il faut porter les lunettes. Et deuxième point, sûrement, puisqu'il a 45-46 ans, il aura un problème de vision de près, obligatoirement. Donc quand on a un problème de vision de près, c'est mieux de porter des lunettes en permanence, parce que la vision de près, avec l'âge, plus on avance dans l'âge, plus la vision baisse, et donc on aura plus de mesures pour la vision de près jusqu'à se stabiliser à l'âge de 60 ans, jusqu'à plus 3. Donc à 46 ans, normalement, on doit être un petit peu conscient, il faut prendre sa santé en charge. Merci beaucoup, docteur Chahbi. Toutes les coordonnées du docteur, c'est simple, hein. Vous appelez au 05 22 36 83 03 ou bien 04, on vous donnera les coordonnées du docteur, les adresses et tout ça. Merci beaucoup, docteur. C'est moi. À la semaine prochaine, on revient.